عسلامة. recette نا اليوم petit four ايام زمان جبتهولكم من قاع الخابية. سجلوا ال recette، العيد على الابواب اكيد تستحقوا لها، يجيكم هشوش يذوب في الفم وعملته باشكال متنوعة. هيا تبعوني باش نشوفوا الطريقة. في صحفة ناخذ 300 غرام زبدة تكون محررة الغرفة، نخدموها بالباهي بال batteur électrique حكاية 5 دقائق. ما ننساوش باش ننظفوا الجناب باش الزبدة ما تقعدش محببة. نزيدوه 150 غرام سكر محور نغربلوه sachet sucre vanillé، وبالطبيعة ما ننساوش رشة الملح، ونكملوا الخلطو بال batteur لين الخليط متاعنا يتجانس. وقتها نزيدو 3 بيضات يكونوا بحرارة الغرفة، نزيدوهم بالوحدة بالوحدة ونكملوا نخلطو. توا نغربلو 450 غرام فرينة معاهم sachet خميرة ونخلطو بالمغيز لين المكونات الكل تدخل في بعضها، وباش يجينا ال petit four متاعنا هشوش نزيدو 160 غرام نشاء، بالطبيعة يكون مغربل. لنا زدت 50 غرام والا ملي زيت نباتي، اما اللقطة ما تصورتش. ونكمل نخلط لين نتحصل على قوام كما تشوفوا فيه توا، يكون يتلصق باش يعاوننا في الخدمة من بعد. وهذه هي ال douille اللي باش نخدموا بها. ال douille متاعنا spécial petit four، تلقاوها عند محلات بيع لوازم الحلويات. نحطها في ال poche ونفرغ الخليط متاعنا. وتوا ناخذ طبق الفرن فرشت عليه papier cuisson. انا لنا استعملت ال papier cuisson jetable، كان تلقاوه ننصحكم تشريو منه، ياسر ياسر pratique. وباش نبدا نشكل الكعبات متاعي. اول شكل باش نبدا بيه هو شكل اللي تشوفوا فيه توا. نحاول شكل كعباتي الكل قد قد باش كي يلصقوا يكونوا كيف كيف. وتوا نتعداو للشكل الثاني، ننزلوا بال poche على جنب ونسيبو، وباش الشكل يكون سمح ومزيان ننزلوا شوية بالصوابع كما تشوفوا توا. وهكا نكون كملت شكلت كعيباتي الكل. وبالنسبة لل cuisson، ال four متاعي لازم يكون سخون على 180 درجه باش نطيبهم نار فوق واللوطه مده 25 دقيقة. لازم ياخذوا اللون الذهبي المزيان ويحمروا. ça y est كعيباتنا حضروا، خليتهم يبردوا. وتوا باش نحاول ناخذ كل كعبتين عندهم نفس الحجم مع بعضهم ونحطهم على جنب كيف كيف. نفس العملية بالنسبة للطبق الثاني. ولنا خديت شوية nappage خدمته بال fouet باش تحل، نجمو زاده تخلطوا بين ال nappage ومعجون المشماش، اكيك يكون خير على خاطر ال nappage وبطول المدة يشيح. وباش نبدا نخدم للشكل الاول، نبدا نحط ال nappage ومن بعد نغطسها في الشوكولا، نرش عليها شوية بفريوه والا فستق والا اي فاكهة تحبوا عليها، ونكمل الكعبات الكل بنفس الطريقة. الشكل الثاني حطيت شوية من الشوكولا من الفوق وزينت ب les perles. الشكل الثالث حطيت ال nappage كالعادة وبعد حطيت الشوكولا في poche وزينت بها بالطريقة اللي تشوفوا فيها توا. اخر شكل غطسته في الشوكولا ورشيت عليه شوية من جوز الهند. وهكا كعيباتنا حضروا، جاو بنين، الكعبة تجي هشوشه تذوب ذوبان في الفم. recette الحقيقة نودكم بها، قد ما جربت ال petit four هذه ابان طريقه، ملي لقيت ال recette هذه ما استغنيتش عليها. نودكم ولا نشهيكم، سجلوا عندكم ال recette تستحقوا لها، العيد على الابواب وقولوا خلود قالتها. توا مقعد لك باش نقولكم à la prochaine vidéo.